فيلم كيبدا بواحد سميتو بورش كيكون يلاه دخلنا الحبس ملي كان صغير لقى راسو وسط عصابه واجرام والمخدرات. امه كانت كتبيع في المخدرات باش تصرف عليهم، وهذا الشيء كان كيخليه ديما حاني راسو وسط المدرسه. حتى واحد النهار امه تشدت وحكموا عليها ب 24 عام ديال الحبس. من ديك النهار بورش بقى يتيم. وواحد النهار مشى للقهوه وواحد خونا جبد لامه بالخايب، فبورش تعصب ولوى عليه وبغى يتضارب معاه، ولكن البنت اللي معاه سميتها بار قالت له باللي ما بغينا لا صداع لا مشاكل يلا بحالنا. ولكن خونا بقى زايد فيه وكيعاير له فمه. في ديك اللحظه بورش ما تحكمش في راسو وجبد الفردي وتيرا فيه. من بعد كنشوفو بورش في الكوميساريه وكيلوي عليه واحد الضابط ما كيرحمش وكيبقى يضرب فيه، وحيت بورش عنده 18 عام ما كيديوهش للحبس ديال الكبار وداوه الاصلاحيات. من تما حياته تبدلت ولا عايش في الجحيم. شي حاجه سميتها الانسانيه ما كيناش، القوي كياكل الضعيف. فكنشوفوا واحد سميتو فلوغ كيكون جا مع بورش في نفس نهار الاصلاحيات، فالضابط كيكون تعدى عليهم مزيان بالداق وقال بورش خاصك تسمع الهضره وتنفذ داكشي اللي كنطلبوا منك. من بعد داهم الزنزانه والضابط طلب من واحد انه يأدب بورش، فخونا داير فيها صحيح وقال الضابط كون هاني غادي نأدبوا لك ويولي يسمع الهضره. من بعد خونا كيبدا يحكى في بورش وكيديوه وكيقرعوا له وكيكونوا جامعين المساجين كاملين بحال شي باطه ديال الحوت. في ديك الليله بير عطى الاشاره للرجال ديالو، فخونا مشى عند فلوغ وفيقو وقال له نضرب بير بغاك. ففلوغ ما بغاشي ولكن خونا داه الصحه عند بير. فبير قالوا يا تكون عبيد عندي وتنفذ الاوامر ديالي ولا تكون وسط المساجين يديروا فيك اللي بغاو. ففلوغ كيستسلم وكيوافق. في ديك اللحظه الرجال ديال بير كيكونوا كيضربوا في بورش. ملي فاق الصباح كيكون مدقدق وبالدراع قدر يوصل للبلاصه اللي كياكلوا فيها، فكلشي كان كيشوف فيه. الحبس كان مقسم كل واحد عنده صحابو، وواحد سميتو جاست قال الشاف ديالو هذا اللي دويت لك عليه وكيقول له باللي هذا من المنطقه ديالو من الاحسن يولي من الفريق ديالنا. فبورش كيمشي عند اللي كيفرق الماكله، فخونا قال بورش ما بقاتش الماكله. فبورش كان فيه الجوع بزاف وكان باغي ياكل حتى الشياطه، فخونا عطاه الشياطه اللي باقا تما. في ديك اللحظه بير مشى عند بورش وقلب له الماكله، والولد اللي كان مع جاست كان باغي يعرف وقتاش تنوض، ولكن بورش هاز الماكله من الارض وبقى كياكل الماكله حدا كلشي. فالمساجين قالوا باللي هذا يمكن حماق. جاست قال صحابو باللي هادشي اللي داروا هو الصحيح، حيت الا ما كلاش ديك الماكله فغادي يموت هنا بالجوع. من بعد مشاو المساجين باش يتحمحموا وبورش كان كيتحمحم بوحدو، ولكن بير والرجال ديالو دوروه كي الكلاب وقالوا له باللي شفتك واخد راحتك، هاد الحبس اي حاجه غادي ديرها فيه غادي تدفع الثمن ديالها. فطلبوا من بورش يطيح على ركابه ويبوس لهم رجلهم، ولكن بورش رفض داكشي فطيحوه صحه منه. وعلى حسب القوانين ديال الحبس غادي ياخذ 5 ضربات من الصدر برجلهم، وبير هو الاول ضربوه. من بعد عيطوا فلوغ باش حتى هو يضرب، ولكن فلوغ ما بغاش وقالوا الا ما ضربتيش غادي يطرالك بحالو. ففلوغ خاف منهم وضرب بورش غير بشويه، ولكن بير قال الرجال ديالو يكملوا الباقي. ولكن بورش في ديك اللحظه بغى يدافع على راسو، فبير امر الرجال ديالو يضربوه، فبقاو يضربوه فيه حتى فقد بورش الوعي ديالو وبقى مرمي في الارض حتى شي حد ما قرب ليه. رجعوا الزمان اللور كيكون بورش باقي صغير وكان في الحلبه ديال الملاكمه وكان كيدابز. من بعد ما كلا قتله مزيانه كتكون مو كتعالجو وكتسولو كتقول علاش هادشي هذا كامل، فكيقول لها بسببك انت اللي كتبيع داك الشيء فالناس كيبقاو يتنمروا عليا. دابا نرجعوا للواقع ملي كيفيق بورش من الغيبوبه وكينوض كيجي عنده الكابيتان ديال السجن وكيهضر معاه وكيقول له باللي بغيت الدنيا تنظف كامله وما يبقى حتى شي قطره ديال الدم هنا ولا غادي تبس برا. من بعد كيجي فلوك وكيهضر مع بورش وكيقول له اسمح لي داك الشيء اللي درت فيك قبايل وكيعطيه واحد الليمونه ياكلها. ففي ديك اللحظه الضابط ديال البوليس كيمشي عند بير وكيقول له هاد المشاكل ديالك طلعوا لي في راسي وبركه ما تصداو هاد المشاكل هنا. فبير ملي كيعرف فلوك مشى عند بورش وعاونوه فكيمشي عند فلوك وكيبقى يضرب فيه، ولكن الضابط ديال البوليس كيقول له غادي نخليك تضرب فيه حتى تسالى الكاريو ديالي، ومني غيتسالى هاد الكارو غادي ندوق الجرس. فبير كيسمع هضراته وكيبقى يضرب في فلوك. ومن بعد الحباسه كيبقاو يتفرجوا كاملين حتى شي واحد ما كيقرب باش يفارق. فكيجي بورش وكيقول بير الا كنتي راجل واجهني انا. فكيجي واحد من الرجال ديال بير ولكن بورش كيكون ناضي كيضرب خوتنا بالزربه. ففي ديك اللحظه كيلوي عليه بير وكيبغي يضربو، فكيجي واحد من الرجال ديال جيس وكيلوي على بير وكيقول له باللي ما غادي تاذيه شي وباللي هذا على حسابنا. فبير كيقول له باللي هادو بجوجهم ديالي انا وندير فيهم اللي بغيت. فكيجي الرئيس الكبير ديالهم جيس وكيقول بير باللي انا اللي غادي نتفاهم معاك وباللي كاين حل واحد، يعني تاخذ واحد فيهم يا تاخذ فلوغ يا تاخذ بورش. فبير كيقول له عزل انت، فجاس كيعزل بورش وكيولي بورش من الفرقه ديالو وكيقول له باللي هذا حتى شي واحد ما يقرب فيه من العصابه ديالك. من بعد كيمشيو للزنزانه فبورش ما كيديهش النعاس، فكيجي عنده جاس وكيقول له ياك لاباس وكيقول له باللي ما بغاش يديني النعاس وكيسولو علاش انت نقدتيني انا وخليتي فلوغ مع ديك العصابه. فكيقول له جاست باللي نقدتك نتايا حيت نتايا بنفسك وما غاديش تعيش معاهم وبالزربه غادي يصفيوها لك تما، اما فلوغ فقادر يتعايش معاهم وهو ما عندوش النفس فكينفذ لهم الاوامر اللي بغاو. داكشي علاش انا عزلتك انت. في ديك اللحظه جاست كيجبد واحد الموس ديال الخشب وكيعطيه بورش وكيقول له باللي هذا كان معايا وانا غادي
نعطيه لك باش تدافع على راسك به. في ديك اللحظه بورش صافي كيجيه النعاس وكينعس تما مرتاح. اما فلوك كيكون مع بير كيعذبوه مزيان، كيكون بير وصحابو كيعذبوا فلوك اشد العذاب وكيدوز الليله كحله كحله ديال بصح. لغد ليه في الصباح كيخرج المساجين للاستراحه، من بعد جاست ما كيشوف شي بورش فكيمشي عنده الزنزانه ديالو وكيشوفو ناعس فكيبقى يفيق فيه، ولكن خونا كيكون طايح بطانه وما كيفيقش في مره، فجاست كيخاف وكيسحب له بلي راه مات، فكيبقاو يعاودوا يفيقوا فيه وملي كيفيق بورش كيكون باغي يضربهم وكيكون مخلوع، فكيقولوا بلي احنا اللي معاك ما تخافش. من بعد كيديوه معاهم للاستراحه وكيبقاو يلعبوا تما وكيبقى يضحك وينشط ويعطيوه الماكله المزيانه، فكنشوفوا بورش بلي رجع صحته ولا مزيان ولا فرحان مع صحابو وباللي تعالج من كل شيء. اما فلوق مسكين فكيكون بيرو صحابو كيتعداو عليه ديما ومرضوه مرض نفساني، فكيبقاو يتعداو عليه وكيدوز حياته معذبه في الحبس وكيفكر ديما انه غير ينتحر ويتهنى من ديك العذاب اللي معيشينه فيه. وملي كدوز واحد المده بار كتجي عند بورش من الزياره باش تشوفوا في الاصلاحيات، من بعد ملي كتلاقاو وكتبقى تهضر معاه كنشوفوا بورش فرحان بزاف، فكتبقى تهضر معاه وكتقول له بلي جايبه لك واحد الخبر ما غاديش يعجبك، وكتقول له بلي موك راه ماتت في الحبس وما كاينش اللي غيجي عندك دابا وبلي راهم دفنوها وانا جيت نقول لك هادشي هذا كامل. فبورش كيبقى مصدوم وكتقول له بلي تا انا ما غاديش نبقى نجي عندك وتهلا في راسك. فبورش كيقول له بلي ما عندي حتى شي واحد من غيرك انت، وكيبقى يبكي عليها تما ولكن ختنا ما كديهاش فيه وكتسمح فيه وكتمشي. في ديك اللحظه كنشوفوا جاست جا عنده بوان الزياره وكيبقى يهضر معاه وكيقول له بلي انا موجد لك كل شيء غير تخرج من الحبس غادي تخدم وتولي انسان عادي. وكيكون جاست ضرب 10 سنين ديال الحبس في الاصلاحيات. في ديك اللحظه بوه كيهضر معاه وكيقول له بلي انا باقي مع مرات باك وباقي عايش معاها، فجاست ما كيعجبوش الحال وكيخليه تما وكينوض بحاله. فكنشوفوا بورش باللي باقي مأثر بالموت ديال موه وكيبكي عليها بزاف. في ديك اللحظه كنشوفوا بير باللي هجم على جاست وباغي يضربو، فكيجي ليلو بورش وكيضرب بير وكيبقاو يدبزوا تما وكيجي المأمور ديال السجن وكيوقفهم كاملين وكيقول لهم كلشي ناعس للارض وحتى شي واحد ما يتحرك وداكشي اللي كيكون. فجاست كيقول بير بلي انا بغيت لا صداع على مشاكل، من الاحسن خلينا هانيين ولا غادي تشوفنا عندي الاخر. فجاست كيكون الامنيه ديالو هو انهم يدبزوا بجوج باش يشوفوا شكون اللي غادي يحكم الحبس كامل. في ديك الليله كيكون كلشي في الزنزانه فكيجي بير باش يشوفوا فلوغ، وملي كيوصلوا عند فلوغ فكيقول الرجال ديالو باللي فلوغ مابقينش محتاجين فيه فغير قتلوه ولا ديروا فيه اللي بغيتو. ففي ديك اللحظه فلوغ كيبغي يدافع على راسو ولكن كلهم كيتحموا عليه وكيبقاو يضربوه، ففلوغ ما كيكونش عنده الجهد ديالهم في الاخر كيتعداو عليه كاملين وكيخليوه تما مجبد. وفي ديك اللحظه كيكون بير والرجال ديالو كيتفقوا انهم يطحنوا الززوار ويعطيوها لبورش ياكله وهكذا غادي يتهناو منه. فكيسمع فلوق داكشي كامل لا غاد ليه بير كيجيبوا الززوارات وكيطحنوهم وكيعاونوا الطباخ وكيعطيوها في الماكله باش توصل لبورش باش بورش ياكله، ومن بعد ديك الززوار تقطع له الامعاء ديالو ويموت. فهادشي اللي كيكونوا مخططين ليلو، ولكن بير ما كيكونش كيهمو غير بورش يموت، فما كرهش العصابه ديال جيس كامله تموت واي واحد فيهم مات فهو مزيان بالنسبه ليلو. ففي ديك اللحظه الطبق كيوصل لبورش وكيكون بورش غادي ياكل منه، فكيجي فلوق بالزربه وكيدي الطبق ديال بورش وكيبقى ياكل منه قدام كلشي. ففي ديك اللحظه فلوق كيبقى يرد الدم وكيكونوا ديك الززوارات كيقطعوا له في الامعاء ديالو، فكيجي عنده بورش وكيبغي يجبدوا داكشي من فمه ولكن جاست كيقول له باللي ما عندنا حتى شي حل وباللي هو غادي يموت فغير يسمح فيه وخليه يموت في راحته. ففي ديك اللحظه كلشي كيتعصب وحتى بورش كيتعصب وجاست كيمشي بالزربه عند بير وكيقول له باللي بغيتي غير كومبا بيناتنا فغادي نفضوا الحسابات بيناتنا، وكلشي كيتحالف في كلشي وكيقول له باللي غادي نديروا وقت اللي نتلاقاو فيه بجوجنا ونصفيو حساباتنا، الوقت اللي يكون فيه الضابط باللي مشغول وما غايشوفش داكشي اللي غادي يطرا بيناتنا. فكيتفقوا كاملين وكيكون بورش مقلق بزاف ملي شاف صاحبه مات قدامه وما قدر يدير والو، فكيبقى جالس بوحدو وما كيهضر حتى مع شي واحد، ولكن جاست كيحاول انه يهضر معاه وكيقول له باللي ماشي اي واحد غادي يموت غادي تحزن عليه، فما عندك ما دير وحنا كنا مع بعضياتنا اليوم وغدا يقدر يموت اي واحد فينا، شحال قد كل مره تبكي على واحد ولا تقلق على واحد، فاحنا اليوم عايشين وغدا ميتين. فكيمشيو كاملين وكيلبسوا عليهم الحوايج ديالهم وكيكونوا مستعدين انهم يتقاتلوا مع بير والعصابه ديالو. فكيجلس جاست والعصابه ديالو ولكن كيبقاو يسينوا في بير وكيشوفوا بير تعطل بزاف وما جاش، فكيظنوا بانه صافي راه خاف، ولكن في لحظه كيشوفوا بير والعصابه ديالو ماجين فكيهجموا على بعضياتهم وكل واحد كيجبد الاله الحاده ديالو وكيبدا القتال بيناتهم وشي كيضرب في شي. ففي ديك اللحظه بير كيهجم على جاس وكيبغي يضربو ولكن ما كيشوفوش بير باللي عنده شي حاجه في كرشو بحال الدراع كيطاكي بها وجبد واحد الموس وضرب بها جاس نكرشو. ففي ديك اللحظه كيجيو البوليس وكيجيو بالزراوات ديالهم وكيبقاو يضربوا المساجين كاملين وكلشي كيطيحوا على الارض وكيفكوا داك الشباك اللي بيناتهم، فاللي كيمشيو للزنزانه وكيديو كلشي لبلاصتو. ملي كيكون ناعسين جاست وبورش فكيبقى بورش كيهضر معاه ولكن جاست كيكون مغطي بواحد الكشاف، فبورش كيدخل له العجب كيفاش هي الحراره وجاست مغطي بالكشاف، فكينوض من عنده وكيشد له في وجهه فكيلقى جاست فيه سخانه بزاف، وملي كيعلي له القميجه كيلقى عنده
الضربه تما بالموس، فكيبقى يبغي يجبد له الموس ولكن ما كيقدرش، فكيبقى يغوص بالجهد باش يجيو البوليس وينقذوه، ولكن حتى شي واحد ما كيديها فيه، فكيرجعوا هما وصحابو وكيحاولوا انهم ينقذوه، ولكن حتى شي واحد ما كيقد ينقذوه. فجاست عارف راسو باللي هذه اخر ساعه في حياته، فكيبقى يهضر مع بورش وكيقول له باللي هاد المساجين ما عندهم حتى شي واحد، وباللي حنايا كنا هنا بحال خوت وكلشي كيتهلا في كلشي، فكنتمنى انك تهلا فيهم وديرهم بحال خوتك، وباللي حنا ديال بعضياتنا. فكيبقاو يهضروا معاه وكلشي كيبقى يبكي عليه، وكتكون ديك الليله صعيبه وجاست كيموت فيها، فكلشي كيبقى يبكي تما. لغد ليه باه ديال جاست كتجيه الخبر باللي ولده مات في الحبس، فكيجي باه ديال جاست للحبس وكيدخل تما وكيكون معصب وكيبقى يخطف الضابط اللي تما وكيقول له بسببكم ولدي مات وما تهليتوش فيه، وهذه 10 سنين وانا كنسينو، في الاخر تكولي قلبي هكذا. وكيبقى يضرب في الضابط تما وكيسمح فيه وكيمشي. من بعد بورش وصاحبو كيمشيو يقلبوا على بير باش يقتلوه كما قتل صاحبهم جاست، فكيبقاو يقلبوا عليه ولكن كيتفرشوا قبل ما يوصلوا ليلو وكيلوي عليهم بير، ولكن في ديك اللحظه بامكانه بير انه يقتل بورش ولكن ما كيبغيش يقتلوه، وكيقول له كنتي راجل وحسب راسك راجل فواجهني راس في الراس، وإلا ربحتي انت فدير اللي بغيتي، وإلا ربحت انا فغندير الحق انني نقتلك، وحتى شي واحد في المساجين ما يمكن له يهضر معايا. فصاحبو ديال بورش كيقول لهم غادي نحدد لكم الموعد، يعني غدا غادي تقاتلوا بجوج، فكيتفقوا بجوج. في الليل بورش كيمشي كيمضي الموس كيبقى يهضر مع صاحبو وكيقول له قالوا باللي شي واحد ملي كيقرب يموت كيشوف الاموات اللي عزيزين عليه، فصاحبو كيقول له ما تفكر حتى فشي حاجه وباللي حنا في اخرتنا غادي نموتوا، ولكن من هنا لغدا نشوفوا شنو غادي يطرا. لغد ليه في الصباح كيتجمعوا كاملين في الحمام باش يتفرجوا في بوش اوف بير في المدبزه ديالو. من بعد غولف كيقول بير يحيد عليه اللبسه ديالو حيت كيكون داير الدراع وكيغوش في القتالات ديالو، فبير كيقول له شكون اللي قال لك الهضره هذه، واش قال لك الشبح ديال جاست؟ فكيبقاو يهضروا. من بعد بير كيحيد عليه اللبسه وكيجبد الموس وكيهجم على بورش، فبورش كيبقى يخويلو وكيبان بورش باللي خايف بزاف، فبير كيضربوا المره الاولى وكيضربوا المره الثانيه وكيزيد يخاف بورش، فكيكون بورش ماشي محترف في هذا القتال هذا وكيبقى خايف. في ديك اللحظه بير كيستغل جميع الفرص، ففي اللحظه بورش كيتفكر القتالات ديالو في الملاكمه وكيضرب جاست رجلو، فجاست كيطيح وكيطلع فوق منه بورش وكيبقى يضربو بالموس نكرشو، كيبقى يضرب فيه فصاحب بير كيبغي يهجم عليه ولكن غولف كيوقفو وكيقول له خليهم يتقاتلوا بجوج حتى شي واحد ما يزيد. بورش في ديك اللحظه كيلوي على جاست من عنقو وكيبقى يخنق فيه حتى كيقتلو في مره. في ديك اللحظه كيجيو البوليس وكيبقاو يضربوا فيهم تما وكيفرقوهم وكيجريو على كلشي من تما، وكيبقى بورش وغولف وواحد اخر وكيبقاو يضربوا فيهم تما وكيقول لهم الضابط باللي نتوما ما كترحموش بعضياتكم كيفاش بغيتو حنا نرحموكم. من بعد كيدوهم للزنزانه وكيسدوا عليهم، فكيكون غولف وبورش كيهضروا مع بعضياتهم وكيكون بورش ساهي وكيشوف، فكيقول له غولف باللي حنا ما درناش شي حاجه غلطه وباللي حنا دافعنا غير على راسنا وهننا الحبس من ديك المجرم. في ديك اللحظه غولف كينعس ولكن بورش كيبقى فايق، وملي كيفاق غولف كيلقى بورش مازال فايق، فغولف كيبقى يشوف فيه. ففي ديك اللحظه كيدخل عندهم الضابط وكيفتح لهم الزنزانه وكيجيب لهم الماكله في يده، فكيفتح ديك الماكله وكيقول لهم ياكلوا معاه وكيطلب منهم السماحه هذيك الشيء اللي داروا فيهم، فكيقول لهم باللي هذا الحبس راه ماشي ديالكم وباللي انا تعاملت معكم قبيح وباللي كاع اللي هنا كيتعاملوا قبيح، ودابا راه غادي نقلوكم لواحد الحبس واحد اخر، وهذا الحبس اللي غادي نقلوكم ليلو فراه فيه المعامله مزيانه وغادي تعيشوا تما مزيانين، نتمنى لكم التوفيق. في ديك اللحظه كينوضوا بجوج وكيشكروا الضابط على المعامله اللي تعامل معاهم مزيانه. من بعد كيهزوهم بجوج وكيشوفوا بعضياتهم اخر شوفه، يعني شوفه الوداع. من بعد كل واحد كينقلوه في ترونسبور، فكنشوفوا بورش باللي تعلم بزاف من ديك الحبس وباللي عرف شنو قيمه الحياه وشنو هي قيمه الحريه، فكنشوفوه انتقل لحبس جديد ولكن ما عارفينش واش غادي يكون مزيان في هذا الحبس ولا غادي يكون الحبس كفاس من الاول. وهنا كيتسالى الفيلم ديالنا، نتلاقاو في فيلم جديد، نتمنى يكون عجبكم التلخيص، ما تنساوش لايك وشي رايك وشي كومونتير زوين. يلا تهلاو.